السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وش راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. الوصفة تاع اليوم هو بتي بان خفيف هشوش بنين مثل تاع برا، وبعجينة عجينة المحترفين مثل تاع المحلات، من اروع ما يكون. شوفوا الفيتاج، شوفوا الخفة البنة، يعني الصورة راهي واضحة وراهي باينة أمامكم. إن شاء الله تجربوها. هو هذه العجينة على غير العجائن اللي حطيتها لكم من قبل، العجينة المورقة. نروحوا نشوفوا المقادير. بالنسبة للمقادير، هي مقادير على ما أظن موجودة في كل بيت. أنا اليوم عملت لكم عبر صغير، انتم تقدروا تضاعفوا المكونات. عندي 300 غرام فارينة منخولة، عندي ملعقة غير مملوءة جيدا كبيرة من الخميرة، تقابلها مغرف كبيرة غير مملوءة جيدا زبدة، مغرف كبيرة غير مملوءة جيدا سكر وفانيليا، ملح، بيضة صغيرة الحجم، وماء بارد، ماء تاع الحنفية عادي. نحط الخميرة، يعني نكيلو بالمغرف الكبيرة تاع العشاء، لكن ما نعمروهاش جيدا. مغرف خميرة، مغرف سكر، مغرف زبدة غير مملوئين جيدا، ملح والفانيليا. نخلط، نحاول نبعدهم على بعضهم، نسيباري نبعد الخميرة على السكر والملح. نخلط المكونات الجافة مع بعض. البيضة طبعا تكون صغيرة لأنه المكونات عندي قليلة، أو يعني صغيرة. ندوب الزبدة تاعي ونعاود نرجع. هنا بعد ما ذوبت الزبدة تاعي البنات، ملعقة كبيرة غير مملوءة جيدا، نخلط المكونات، البيض مع المكونات الجافة، ثم ضفت الزبدة الذايبة ونبل أو نلم بالماء اللي عندي. طبعا الماء يكون بحر، يعني مش بارد بزاف، ماء عادي تاع الحنفية. بعد ما تلمت لي العجينة نعجنها جيدا. ضروري أن نعجنوها مدة من الزمن، وهذا من بين النصائح، من بين النجاح الوصفة. نعجنها بيان كوم يلفو، تقريبا ربع ساعة إلى 20 دقيقة، حتى ترطب وتولي ملساء. في هذا الوقت نجيب لا ريسيبيون تاعي، نحطها تخمر المرة الأولى، ثم المرة الثانية. المرة الأولى نصف ساعة، وبعد نصف ساعة نعاود نهبط لها هذاك الطلوع، من بعد نزيد نخليها تخمر المرة الثانية ساعة. هنا الزبدة تاعي نحتاج 150 غرام زبدة التوريق. طبعا تكون بحارة الغرفة، باه نضربها شوية بالقراص أو الحلال ونشكلها على شكل مربع. هنا بعد ما ارتاحت لي العجينة تاعي المرة الأولى والثانية، هنا راح نهبط لها الطلوع تاعها. يعني المرة الأولى نخلوها تطلع، نزيدو نهبطوا لها طلوع، ونزيدو المرة الثانية نخلوها تطلع أو تخمر مدة ساعة، ونزيد هنا هبط لها الطلوع للمرة الأخيرة. هنا البنات نرش الفارينة بالاستعانة بالفارينة. راح نخليها هكا ترتاح مدة 10 دقائق، باه تسهل لي، يعني يسهل لي بسطها. هنا بسطت العجينة تاعي بالحلال، ونحط العجينة تاعي، نحاول نغلق، نعمل على شكل ظرف العجينة على الزبدة، نحاول نسوديها بيان أو نربطها مليح كما راكم تشوفوا. نحاول نعمل هذا الطريقة وكأني نكسر فقط في العجينة مع الزبدة، باه ما تتقطع ليش العجينة تاعي. ضروري ما لازمش تتقطع العجينة تاعي. نحلها كأول مرة هنا بالاستعانة دائما بالفارينة. هنا عندي تكون لي العجين هواء في العجين، ضروري ان نثقب العجينة باش نخرجوا هذاك الهواء اللي داخل فيها. نطووها او نطويها على 3 مرات. هنا عندي فتحة من الزبدة باينة، راح نغلقها بشوية من العجين. دائما الطوية او الحلة تاعي تاع العجين دائما تكون جهتي اليمين. هنا نعدل بركة العجينة تاعي، نخليها ترتاح مدة ربع ساعة، ومن بعد نعاود نرجع. في كل مرة نعملوها نخلوها ترتاح مدة ربع ساعة، باش تسهل لنا كي نحلوها بالقراص. دائما الطوية تاعي تجي جهتي دي اليمين. نحاول نفهمكم ببساطة باش تفهموني ويفهموني جميع الأخوات. نحاول نحلها للمرة الثانية، لكن المرة الثانية راح ندوب لي الفيتاج أو التوريق أو الطويات، دائما بالاستعانة بالفارينة. هنا نحل العجينة تاعي، شوفوا العجينة تاعي ما تبانش منها الزبدة، نحلوها دوسمون فقط، يعني بشوية. نعملو الطوية الأولى، ثم الطوية الثانية، وننفض العجين هذاك نحيه، هذه الطوية الثانية، ومن بعد نحطهم على بعضهم.
والطويه دائما الحله تاعي تاع العجين تكون جهه ايدي اليمين، نخليها طبعا ترتاح مده ربع ساعه ومن بعد نعاود نرجع. هنا البنات يعني بكل امانه وبكل صدق، لانه هذا الفيديو عملته السمانه اللي فاتت كي كانت بنتي مريضه وخبرتكم، هنا العجينه خليتها ارتاحت اكثر من ساعه، وهذا راجع لانه ظرف بنتي كانت مريضه، اضطريت اني نديها للسبيطار وخليت العجينة تاعي ارتاحت أكثر من ساعة، لهذا تشوفوا التشققات لي في العجينة. راح نطويها على 3. انتوما العجين ما لازمش تخلوها ترتاح أكثر من نصف ساعة، ربع ساعة وتعاودوا تحلوها. هذه الطوية الأخيرة، الطوية الأولى على 3، الطوية الثانية ندوب لها، الطوية الثالثة اللي هي هذه والأخيرة. شوفوا البنات راهي العجينة تاعي متشقة بكل صدق وبكل أمانة، باش ما نكذبش عليكم ونزيدش عليكم. هذا الفيديو كما قلت لكم عملته السمانة اللي فاتت كي كانت بنتي مريضة، والعجينة خليتها ارتاحت، يعني اضطريت أني نخليها في الثلاجة مدة أكثر حتى من ساعة أو ساعتين، لهذا حدثت لي التشققات هذيك. وطبعا الوصفة ناجحة، حتى ولو خليتوها ترتاح حتى ساعتين 3 سوايع 4 سوايع راح تجيكم متشقة بصحة النجاح هذه الوصفة أكيد. طبعا هنا تشوفوا الفيتاج بعد ما حليتها وقسمتها على 2. شوفوا البنات هذه التشققات بفعل خليت العجينة تاعي بردت مليح يعني في الثلاجة، طولت عليها لهذا تشقت، ولكن راهي ناجحة جدا. بالنسبة للبنات اللي يحبوا يخبوا العجينة في الكونجيلاتور يغطوها بالورق الشفاف ويحطوها في الكونجيلاتور ولا في الفريجيدير الغدوة. نروحوا نعملوا ونشكلوا البتي بان تاعي. هذه العجينة تاعي نخلوها بجهة. الحشو تاعي هنا البنات انا عندي شوكولا تاع كلاصاج، قصيتها هكا طراف صغار، النوع اللي هذا اللي استعملته باهية يعني مليحة. ولا عندي ماكسون اللي ما عنده الشوكولا تاع كلاصاج او الشوكولا حب يعمل كلاصاج، ولا يقدر عفوا يعمل شوكولا طلي ولا يعمل حبيبات الشوكولا. هذا يعني البنات اللي تحبوا عليه اللي موجود عندكم في الدار، طبعا تعملوا حبيبات شوكولا ولا شوكولا طلي ولا شوكولا كلاصاج. عندي صفار بيضة، ولا البنات تقدروا حتى تسكرفجوا الشوكولا اللي عندكم، تكون عندكم طابلة وشوكولا تسكرفجوها وترحوا تحشوا بها البتي بان تاعكم. هنا البنات باستعانة بالفرينة نحل العجينة تاعي، يعني السمك يكون ما يكونش رقيق بزاف وما يكونش خشين بزاف، يكون بين البنين. انا دائما نحاول اني نعمل المصطلحات البسيطة باش تفهموني كامل. هنا نشكلها 3. هذه العجينة تاع 300 غرام تخرج لكم من 6 إلى 7 حبات، طبعا حسب الحجم اللي راح تعملوه. ونعمل شوكولا ونلوي هذاك البتي بان او العجينة تاعي. نحاول ننقص شوية في العجينة باش ما يجونيش طوال بزاف وكبار. نرقق النهايه تاع او الحاشيه تاع العجين تاعي باه تتسكر لي العجينه تاعي وما يتحلوليش البتي بان تاعي. نستمر في نفس العمليه، نحط شوكولا نحشي بها البتي بان تاعي، نرولي نرقق الحاشيه الاخيره ونحطهم بجهه. نزيد العمليه او الخطوه او الحبه الثالثه هكذا، ونرقق الحاشيه كيما راكم تشوفوا البنات. انا نكمل العجينه تاعي ونعاود نرجع. هنا البنات بالنسبه للاخوات اللي خافوا يعني يتفتحوا لهم البتي بان تاعو، يعني شوفوا انا بالرغم اني رققت الحاشيه لكن لصقت جيدا. اللي تخاف ولا اللي تحب تسكرها تعمل البياض بيض. هنا طبعا قبل ما ندخلها قبل ما نخليهم يخمروا لازم نرطبوا العجينه تاعنا او البتي بان تاعنا بكميه من الماء. ندهن الحبات تاع البتي بان تاعي بالماء، ما عادي ماء دافي او ماء عادي يعني من الحنفيه عادي، ونرطب به الحبات تاع البتي بان تاعي باش ما تشققليش تشيح لي العجينه تاعي وتشقولي ويفسد لي الشكل تاعو من الفوق. هنا عندي صفار بيضه، طبعا مانيش راح ندهن درك، نخليه حتى يتقنفلا يختمر. ضروري نخلوه من 2 إلى 2.5 ساعة حتى يضاعف حجمه. بعد ما تضاعف حجمه البنات خليته في مكان دافي. هنا عندي صفار بيضة ضفت لها قطرات من الخل كما راكم تشوفوا. ندهن حبات البتي بان تاعي كامل
وندخلهم الفرن ساخن جدا. هذه البتي بان تاعي بعد ما دخلته الفرن. هنا طبعا راح نخليكم مع بعض الصور لنجاح الوصفة. صدقوني مثل تاع برا او احسن لانك عملتيه انت بيدك، فرحي به عيلتك. ان شاء الله تعجبك وصفتي نهار اليوم ولبيت لكم طلب من طلباتكم. اترككم في رعاية الله وحفظه. ما تنسونيش بصالح دعائكم. والسلام عليكم اخوتاتي الأعزاء.